تخيل انك محبوس في شقة ومفيش شبكة وكل البلد اللي انت قاعد فيها مقلوبة زومبي. يقوم جون من النوم وبيروح يفتح بث عشان يلعب ببجي. الناس في التعليقات قالوا له روح شوف الاخبار، الدنيا مقلوبه عندك. يروح على الشباك عشان يشوف في ايه، بيلاقي الدنيا كلها مقلوبه والناس بتجري شمال ويمين. يشوف واحد بيعضعض في الناس من البلكونه واللي بياخد عربيته وبيجري ومش فاهم في ايه. جون واقف زي الاطرش في الزفه وبيشوف طفله بتحضن امها. يكون مبسوط ان البنت شافت امها، لكن بيتصدم لما بيلاقيها اتقلبت وكلتها. يروح جون يفتح الباب عشان يطلع، بيتفاجأ بجاره بيهجم عليه. قال له ابوس ايدك خليني هنا معاك عشان اخويا عضوه وانا هربت منهم. جون خاف منه وقال له اطلع بره، لكن قلبه كان طيب وقال له ادخل تاني. اسمع في الاخبار ان اعراض الفيروس نزيف في العين وكمان اكل لحوم البشر. يروح جون يمسك سكينه وبيتاكد من جاره، ولكن بيشوف عضه في ايده. قال له اطلع بره انت مصاب، لكن قبل ما يطلع اعراض الزومبي بتظهر عليه وبيجي يهجم على جون. هجم على جون وقال له انت وحشني جدا، وبعدها بيجره ويطلعه بره. بص من عين السحريه لقى زومبي بياخده عشان يتعشى بيه. جاب تلاجته وبيحطها ورا الباب، حاول يتصل لكن مفيش شبكه. وفي التلفزيون بيقولوا للناجين اعملوا حسابكم لاكل يكفيكم شهرين. شوف الاكل اللي عنده يكفيه كام يوم، لقى ان يكفيه 10 ايام بس. وتاني يوم بيفتح الانستجرام بيلاقي ان في ناس كتير طالبين مساعده، بيكونوا محددين مواقعهم ولكن مفيش اي شبكه اتصال. صور نفسه وحط الموبايل على دراون عشان تيجي اي شبكه، لكن المشكله ان الدراون بيخلص شحن. ونفس اليوم في واحده من الشرطه بيكون معاها مسدس وبتقتل الزومبي. مسدس خلص منها وهجموا عليها وتعشوا بيها. جون كان مصدوم جدا من اللي بيشوفه وحزين عليها وعمال يقول لهم سيبوها سيبوها. بعد ما خدوها المسدس وقع منها وجون بيفكر ياخده. بسبب الزعيق بتاعه سمعوه الزومبي وجه واحد على الشقه بتاعته بيحاول معاه لكن ما قدرش، وجرى على الشباك عشان يستدرجه ونجحت خطته والزومبي وقع. وهنا بيظبط الباب كويس. قعد على الانتريه مع نفسه بالليل وفضل يصور نفسه فلوجات. يمر اسبوع على اللي حصل، وهنا جون بيتابع الاخبار لحظه بلحظه ومستني اي جديد. كان المايه خلصت معاه وكان عنده دولاب للمشروبات الكحوليه، وفضل يشرب ويروي عطشه وراح للازاز يغطيه وهو كان مخنوق من الدنيا. جات له رساله من اهله مكتوب فيها انه يخلوا باله من نفسه وهما بخير. خد الموبايل وطلع بيه من الشباك عشان يجيب شبكه ويتصل بيهم. كانش فيه فايده وكمان مفيش شبكه، والزومبي اتلم حواليه كانوا مشتهين ياكلوه. كون بعيد عليهم وراح يكسر في التلفزيون وكسر في الشقه كلها. طلع من الشقه ومسك واحد منهم وضربه على دماغه وبيكون خايف جدا. فاجأ بان جاره اتقلب وكان عمال ياكل في اللي كان هيتعشى بيه. بص وراه لقى السكان والجيران كمان مقلوبين زومبي وجايين عليه ومحاصرين من كل مكان. وبيفتح المصعد عشان ينزل بيلاقي قدامه مليون واحد يقدر يهرب منهم وبيجي في حته امان. شوف الزومبي من غير عيون وبيستخبى لحد ما بيعدي. بعد ما فلت منه دخل الشقه وقفل الباب جامد. الزومبي سمعوه وجم هاجموا عليه. كانوا بيحاولوا يفتحوا الباب ويدخلوا عليه وهو كان ماسك الباب من جوه. بعد 20 يوم محطات الكهرباء بتاعت المدينه بتتفجر. المشكله ان الكهرباء قطعت في كل مكان. جون بيفقد الامل في كل حاجه وبيقول خلاص هي كملت وفكر في الانتحار. لما كان بينفذ الجريمه بيجي ليزر يتوجه على وشه وبيروح يشوف في ايه، لقى بنت جميله اسمها كيميو. لما شافها بترد فيه الروح تاني وبيكون نفسه مفتوح عن كل حاجه. كيمي بتكون مظبطه كل حاجه في شقتها وعامله احتياطاتها. تواصلوا مع بعض عن طريق الكتابه بالاجهزه وبيقول لها انا جعان جدا الاكل خلص من عندي. جيلها فكره بتاخد حبل ترميه عليه وتوصل له الاكل من خلاله، لكن للاسف بيقع في الشارع وبيجي له هو فكره انه يجيب لها الطياره الدراون وتوصله الاكل من خلالها. لكن المشكله ان الحبل الاولاني شافه زومبي بتاع مطافي. المشكله ان الزومبي ده كان ذكي جدا. كان الحبل مربوط في ترابيزه ولما شد الحبل خبط كيميو في رجليها وقعها على الارض فقدت الوعي. والزومبي فضل يطلع على الحبل وكيميو في عالم تاني. وجون شافهم وجه في اخر لحظه وفضل يرمي عليهم حاجات. جات له فكره انه يستخدم الدراون عشان يدوخ بيها الزومبي ويوقعه، ولكن الزومبي كان ذكي جدا ومسكها وكان بيبص عليه. كيميو طلعت على اخر لحظه وضربته وقعته في الارض واتلم عليه الزومبي. كيميو بتكون حظها حلو قوي. جون طلع عشان يدور على اكل او اي حاجه تفيده وبيدخل شقه جاره بيلاقي ثلاجه مليانه اكل، وشاف جهاز لاسلكي وكمان معدات تسلق ولقى جثه
متغطيه. راح يشوفها لقاها مرات جاره، وجاره كان متحول وهجم عليه. يمسك مراته بيصدرها قدامه عشان يهجم عليها، وطلع يجري. جاب صندوق وحط فيه اكل عشان يرسله لكيم يو، وكمان جهاز اللاسلكي عشان يتكلموا عليه. في اللحظه دي بيشوفوا زومبي كتير قوي داخلين في المكان اللي هم فيه. وجون بيكون مبسوط جدا بالجهاز اللاسلكي، وكل شويه يتكلم مع كيم يو عن اللي حصل معاها واللي حصل معاه. اتفقوا ان هم يطلعوا من المكان ده. تربط الحبل ونزلت فيه في الشارع من الشباك، وفضلت تغامر مع نفسها وتجري شمال ويمين، وبتقع على الارض وبتقوم تاني لحد ما تلاقي المسدس بتاع الشرطيه وبتاخده. بيهجم عليها زومبي وبيجي ينقذها جون على اخر لحظه، وبيكملوا طريقهم وبيفضلوا يموتوا في الزومبي. ولقوا عماره مفتوحه دخلوا فيها وقالوا نطلع فوق، وبيطلعوا على الدور التاني. لكن الزومبي عاوزين يدخلوا باي طريقه وجعانين جدا، وبعد ما وصلوا بيلاقوا كل بيبان الشقق مقفوله. في مجموعه من الزومبي شافوهم وعلى طول هجموا عليهم وبيحاولوا يفتحوا الباب. طلع راجل من شقه تانيه ودخلهم معاه جوه، وبعد ما دخلوا معاه بيصب لهم ميه عشان يشربوا. قال لهم ان في جنود كتير جايين بالطيارات وان شاء الله هيجوا ينقذونا. لكن كيم يو وجون كانوا خايفين منه في البدايه. بعد كده حط لهم اكل معلب وكانوا جعانين جدا وفضلوا ياكلوا وكانوا فرحانين، ولكن كان في منوم. كيم وقعت في الارض وجون كان في سابع نومه وفضل يجر فيهم عشان يوديهم لمراته لانها اتحولت عشان ياكلها. كان واضح انه كان بيحبها جدا، وكيم يو كانت مصدومه من المنظر اللي شايفاه. جون كان معاه مسدس وكان بيهدده بيه، ما اهتمش بكلامه ورمى الحبل عشان يخلي مراته تاكلها. بيختفي صوتها وبيدخل عليها يشوفها هي اكلتها ولا لا. تفاجأ بكيم يو بترمي عليه مراته عشان تحضنه الحضنه الاخيره. كيم يو فضلت واقفه تتفرج عليه وهي بتاكل. كيم فقدت الامل في كل حاجه وزهقت من الحياه وودت المسدس لجون بتقول له اقتلني. وجون المجنون مسك المسدس وكان فعلا عاوز يقتلها. قبل ما يقتلها بيسمعوا صوت طياره، قرروا يطلعوا بكل قوتهم يفضلوا يحاربوا في الزومبي عشان يطلعوا فوق على السطح. بعد ما طلعوا قفلوا الباب وفضلوا يدوروا على الطياره، بسبب العدد الضخم من الزومبي بيضغطوا على الباب كسروه ودخلوا عليه، وجون بيصطاد فيهم واحد واحد. على اخر لحظه الطياره بتطلع من وراهم، لكن الزومبي برضو جايين عليهم، ولكن الجنود فضلوا يضربوا فيهم واحد واحد. وكيم يو وجون بيركبوا الطيارة وبيطلعوا وخلاص بيكونوا في أمان. بيكون هنا آخر الفيلم وختامها مسك، وفعلا اللي بيصبر بيلاقي الحاجة الحلوة، وبعد ما هم صبروا فعلا تم إنقاذهم. وطالما وصلت لآخر الفيلم ما تنساش بقى تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ومع السلامة.